السلام عليكم. اهلا بكم في حلقه جديده من برنامجكم عشاق السيارات. حلقه النهارده هتكون استكمال لسلسله حلقات كل يوم نصيحه، كل يوم تركايه ومن الورشه. نصيحه النهارده بتقول زود او نظف على الارضي بتاع سيارتك. الارضي ده اللي هو الطرف السالب، اللي هو الطرف اللي بيكون لونه اسود، الارث، ايا كان اسمه، الجراوند، ايا كان اسمه في بلدك، فحاول ضروري ان انت تنظف عليه زي ما احنا هنشوف دلوقتي الطريقه. طيب ايه السبب او ايه سبب النصيحه؟ الموضوع كالاتي: لو انت بتشتكي، لو كان عندك شكوى متكرره من اهتزاز الار بي ام، عداد لفات المحرك بيتحرك معاك طالع ونازل مش ثابت وتعبت معاه، لو جيت مثلا تشغل التكييف يروح واقع وطالع منك تاني، لاحظ ان اداء الموتور بتاعك ضعيف شويه، العربيه الموتور فيه تتليته والمباين بتاعتك سليمه. كمان لو انت جاي تفتح الازاز او تنزل الازاز وجا للاخر تلاقي روح الار بي ام لاعب منك، حاولت الدركسيون يمين وشمال برضو نفس القصه. كل الحاجات دي بتدل على ان انت عندك مشكله في تقريض السياره او في الارضي او في الارث او في الجراوند بتاع السياره. الموضوع يا جماعه ان انت الموتور بتاع عربيتك والبطاريه بتاعتها لازم تكون متوصله كدايره كهرباء وارضي واصلين كويس. دايما بيحصل ضعف في الارضي لان دايما اغلب السيارات بيكون الكابل الارضي بتاعها اللي المفروض يوصل لكل دوائر الكهرباء بتاعتها او يغذي كل دوائر الكهرباء دايما بيكون ضعيف. ومع الوقت كمان البنات بتاعه توصيله بجسم السياره غالبا برضو بتكون مع الوقت بتاكسد وما توصلش كويس، بالتالي بتلاقي الموتور اداؤه ضعيف، بتلاقي فيه عدم ثبات في الموتور بيهتز معاك اهتزاز ملوش داعي، وهتغير كابلات، هتغير بوجيهات، هتغير مباين، هتغير فلتر بنزين، مفيش نتيجه. كمان هتلاقي ان الار بي ام بيهتز معاك لاي حمل كهربائي، زي ما قلنا كده، بتحرك ازاز، بتحرك دركسيون، بتدوس فرمله، بتعمل اي حاجه في العربيه، الار بي ام او عداد لفات المحرك قاعد يهتز طالع نازل. كل ده بيكون بسبب الارضي. المفروض ان في ناس بتقوي كابلات الارضي وبتزود كابلات زياده، هحاول ان انا اعملها لكم في حلقه لاحقه باذن الله. انما النهارده بكل بساطه واللي انا بقوله لك ده انزل اعمله فورا بعد ما تخلص الحلقه دي في سيارتك، وصدقني هتدعي لي وهتحس بفرق كبير قوي. كل اللي انت هتعمله ان في طرفين بس هننضف عليهم ونقفلهم تاني. سهله جدا، ويمكن انت يعني تقول ايه اللي هو بيقوله ده اصلا، بس دايما زي ما انت متعودين ان انا دايما باسلوبنا السهل المحترف بقول لك دايما تريكات صغيره قوي، ولكن بيكون فرق الاداء بتاعها كبير جدا جدا جدا، ومش هتكلفك اي حاجه. انا والله بديلكم خلاصه خبره. الموضوع كالاتي يا جماعه: في هنا طرفين ارضي، الطرف الارضي الاساسي اللي بيكون اخد من الباتري هنا، اللي هو اخد من البطاريه هنا وموصل في الشاسيه بتاع العربيه، في جسم العربيه او في البودي بتاع العربيه. والطرف الثاني اخد من البودي بتاع العربيه وبيوصل هنا على الموتور عشان يغذي الموتور. الكابلات دي اصلا ضعيفه، يعني الكابلات دي مش قويه، ولكن احنا هنكتفي باللي موجود ومش هنغير كابلات، ومش هقول لكم بقى هاتولي عراوي وهنجيب كابلات تخينه ومش عارف ايه. ممكن نعملها في حلقه لاحقه باذن الله لو انتوا عايزين. انما دلوقتي على الموجود بس هننضف عليه، وهتلاقي في فرق كبير جدا في الاداء، فرق انت مش متخيله. يعني انا جات لي عربيه، واللي خلاني ده السبب ان انا بعمل لكم الحلقه دي، جات لي سيراتو كي 3، العربيه دي احتار فيها الاطباء، الموتور ما فيش فيه انتظام، غلبوا فيه. وانا شخصيا اشتغلت فيه مره وما ظبطش معايا، برضو يظبط شويه وبعدين يرجع يخرف تاني، الموتور فيه عدم انتظام في الحركه بتاعته. مجرد بس ما عملت الارض بتاعه وظبطت الارض بتاعه زي ما انا هعمل دلوقتي في عربيتي، اللي خلاني حتى هعمل ده في عربيتي، النتيجه كانت خرافيه وفرق كبير جدا في اداء العربيه. والعربيه طبعا مع الازاز، مع حركه الازاز، مع اي حاجه او اي حمل، ما عادش فيها مشكله. تعالوا بقى نبدا، يلا الجزء العملي ونشوف هنعمل ايه. مبدئيا هنفك كابل الباتري الارضي من على البطاريه، ده اساسي قوي، لازم نفك الكابل ده اللي هو الكابل الاسود، تمام، اللي هو مكتوب عليه هنا سالب اهو، شايفينه؟ تعال هنا كده، الموجب ده سايبينه زي ما هو، مالناش دعوه بيه. تعال هنا بقى كده، هتلاقي في الاغلب هنا مسمار 10 اهوت، تمام، وده الكابل الارضي اللي موصل من جسم الموتور لجسم السياره. لاحظ هنا ان هو بيجيب ارض منين، بس مجرد ان الحافه بتاعت السن ده ان هي ماسكه في السن ده الداخلي، السن الموجب بالسن السالب هنا وخلصنا، او الذكر بالنتايه. انما الجسم ده زي ما هو مش موصل ارض كويس، ولا هنا كمان. طيب هنعمل ايه؟ مبدئيا هنروح جايين المكان اللي بربط فيه، انا عارف ان في ناس هتزعل من الكلام ده، بس هو يعني ده كويس، وده عربيتي اهي الشخصيه انا بعمل فيها اهو. بصوا يا جماعه، هنبدا ان احنا نسلخ البويه من المكان ده، بس لاحظ ان انت بتعمل كده من تحت العروه بس، اتفقنا؟ هتبدا ان انت تسلخها، وده مش تدمير للعربيه ولا حاجه، ما تخافوش يعني. ده اهو هنبدا نسلخ كده من مكان ايه؟ من تحت العروه بس، بحيث ان احنا ما نقفل بالعروه هتروح هي مداريه على اللي احنا عملناه ده، مش هيبقى فيه تشوه في البويه الداخليه بتاعه السياره اهو.
زي ما احنا شايفين احنا جرحنا ده كويس جدا بقى بيلمع اهو، وده نفس القصه. ونبدا ان احنا نقفله على بعضه ونربط المسمار بتاعنا. النتيجه بتكون ان انت موصل تقريض كويس جدا لموتور السياره، وده بيفرق كتير جدا في الكهرباء اللي داخله للموتور، وبالتالي للمباين، وبالتالي الحريقه العربيه، وكل اللي انت ممكن تتخيله من فرق في الاداء هيكون من الحركه البسيطه الصغيره قوي دي. وطبعا تربط عليه كويس جدا. وهنعمل اللي احنا عملناه هنا هنعمله في الجنب التاني. زي ما قلت لكم لاحظوا ان في هنا بويه تعزل، وهنا كمان مأكسد اهوت، وكل اللي بيوصل هنا يا دوب السن هنا بتاع الذكر مع السن بتاع النتايه هنا. خلاص نبدا بقى ان احنا ايه نسلخ المنطقه دي كويس اهو. دلوقتي احنا كده وصلنا الكابل بتاعنا، هنيجي هنا كمان ونصنفر الكابل ده. دلوقتي بعد ما خلصنا وقفلنا نجيب حته شحم كده صغيره ونحطها على الاماكن اللي اتجرحت من بره علشان ما يمشيش فيها برومه اهي. وبرده هنا نفس القصه. بس كده. دلوقتي احنا خلصنا اللي احنا عملناه. الموضوع ما اخدش 10 دقايق، صدقني هيفرق معاك كتير. ضوء العربيه هتلاقي الموتور استقر عن الاول، تمام. الاداء بتاعه بقى هادي. افتح النور، لو حتى فتح النور مش هتلاقي الموتور رعش معاك. شايفين الموتور برضو اداء مستقر رغم احنا فاتحين الانوار كلها عالي وواطي وشبوره. افتح الشبوره كله، زق العالي كمان. شايفين الاضاءه دي كلها؟ الموتور برضو مازال مستقر ما بيرعش، تمام. اطفي. تخيل ان انت لو الاضاءه بتاعتك كمان ضعيفه على الطريق، الحركه دي هتزود الاضاءه. تخيل المقصد. حاولوا تعملوا الحركه دي. لو لقيتها جابت معاك نتيجه وحسيت بفرق هتدعي لي. ثانيا هتطلع تشير الفيديو وتدوس عليه اعجاب وتكتب لي تعليق ايجابي تقول لي انا جربت وطلعت فعلا نتيجه ممتازه. لو انت عايز كمان تزود عن كده ممكن ان انت تزود كابلات القبر دي، الارض ده نتخن كابلات الارضي، نزود كابلات الارضي او التقريض بتاع العربيه. بس ده هنخليه في حلقه جايه ان شاء الله. لو انتوا حبيتوا اكتبوا لي في التعليقات وانا اعمله لكم ان شاء الله. انما حاليا اللي احنا عملناه ده اكتر من كافي ان انت توصل لنتيجه اداء مرضيه جدا جدا جدا. ما تنساش تشير الفيديو وتابع حسابي على الانستجرام باسم عصام غنايم بالعربي. والسلام عليكم.